بيت مخرت أمت بزقمت أنفتن زرقوت من مسألة تجيرو تسرح سرحتين نتي بيت مخري مبره زهابو أبو منبر بعل حضرة بورد تأمت دكتور أبراهام تخصم تكلاو وانت تأمت نكير راجز زنبر من قصاص أم فشال وسيتها سرحتي تسارح إيلهم قالنا برامر بعل حضرة بورد تأمت مس قال أكلات جزاهم محدار تجراين قالوا تصير حزبي تجراي زخون حيلتات بموداد قداي تأمت نبيت فرد بموساد وسانتات بيت مخرت أمت كي تكبرون تكلاوان نتكي راجتن بعثو تنقطع يسميه قداي تأمت كساب فيدرال سبر تشلوت بموساد تأمت كاب حزب تجراي تجاوي ونزعلعي بمركب حجز تحسن صرر حزب تجراي زخون سرح الناصر حسني حلو انتخونا جنا بستجبر كتع أبناء تجراين إثيوبيان أبيات فردي مجاوياتات تأمت رتيعو إتي أنصالاليو زنبرة حدقة هلونان تكلاوان نتن تأمت فشيلولو نكو حقوسكو حويت تكالات تأمت نمرقاز كاب استخايدو ريفورمتاتن ممحاش دنبتاتن نتحادم معباي بسا عوالات بيت مخر مخانن أزدما تقواراو تغيرو مهلاو دكتور أبراهام حبيروم تأمت كاب زقات أموت أقام قلتيف خوص ريفورم كتأتاتو قدن يبلو كابز بمقاس ممسرت صحفون متحادر دنبن كم محايش تغيري بستقبر من محاش دما بزح أبالات بيت مخري كاب 84 نابل علمي 28 كب بمبال تكلاوان نتمت زيادة خسفح تغيرو له كلن ورداتات تقرايز وكلالو بيت مخرق خوينو تتعيشو له بتوسخي ممران محبر تقراي محبر دقا نسيو تقرايون كوكلو تغيرو له اتم محاش سرح فتسمتن أبالات مع الحاضر بوردن كفلاليو بمقبار تحتاتنت نمسفان زحجز خون زجبرين. أبا كلن كوبانيات تأمت أو خلتشن أسر شمونتنا عم تمرت استخاير سرحة تحويت وزيت استرعي لمخانون دكتور أبراهام أرديوم. كلن كوبانيات أو خلتشن أسر شمونتن ناي حويت سرحتي تخرت جيران كسرحن زباز حون حويتن زازيمن نعبيت سرحتي معري كونتات كفترة دقافن كتتلنا تجبرت أنيحي. بزد ما كلن كوبانيات تأمت أو خلتشن أسر شمونتن أبجبط ناي سرح من قصاص كأتوان مقبار تخيلي. بفلاي دما بتعمي حدقنيا كونتاتن سرحندو بيلن زنبران شوا تجمع فابريكا على بالمدان مايجو بارتيكل بوردن بستقبر دقاف نابسرع سرح تمليسان يركب كالوت كالات زقات امن صقم التواتات بمفتاح نابسرح ملسان اطاقم عقمن كبكب بلان ناتقبر صنح خوينو مست تفطيرو زلو حدش زوباو خنوتات هزاميتكا كوبانياتات زقات من زلو حصرت التواتات بوسنت مفتاح زخولو سرحتي تجميرو ملو تطناخيرم قوصليو كوبانياتات مت أب خلتشن أسر شمونتنا عم تمرت زمزقو مشتان أتاون مسحلف عامة تنصاصر زتحات مخانو زغلصو دكتور أبراهام تخصم ازي زخونلو مخنيات دما نت بيت مخري بخمز رديوم ناي كوبانياتات ناي مانجمنت صقم نزفصاصما بصحيت كم زلو قلصيو إذا خمس الله وخوين جن إذا تحط أوبريشنال أفاز باخ كومبانيات تأمت بعبيو نايتي بخوينات زبط حن عنوة ورارن كم أون كأسيلو زبط حن زلوا بدلن أدلاو بوليسي منجستي إثيوبيا وتسيتي أكاونتن بزي من محجاو مخنيات تأجدي نبرتن هابتن نون بزي من محجاو مخنيات يقدر تكالات تأمت كالعداقة لقاح شرفوت أي سرحن من قصقاسن كونه تباهيلو تأجدن توسخ دما كل عينت نايدحنت صقم كلكلاتاتن اصواتاتن نابصحن اتا كاب كوينا زترفت عقمنون ملئو خمكن يقبرلو كموصيتون طقلالا هافت تأمت اب 2018 كابتي اب 2017 عامه مره زنورو متن ترغم زلو لوطي كرئي ايكالن نزي جنوسايداوي بوليسي منجست إثيوبيا أبغى مزأتوه بمسارته فولي تلمي بمدلاو كابز صقم نموسع زخل من قصاص تخرت كوهاوي تأمت أبتز تتقاس عامت أستاد خلتي 260 مليون بر وصع بمقوار سرحتي مقوار سناي كام زكايدون دكتور أبراهام حبيروم تأمت زكايدون أي مقوار سناي سرحتي بتن أي كومبانياتات أوبريشنال لفت عزمها زوسر مخاني فلت كابز منصر أب 2018 تأمت نمقوار سناي سرحتي تقا 260 مليون قرشي وصع زقبر خوينو إذا دما مستحيزو وزنبرت المخنص أصار كله
44 ሚእታው ጥራይ إذا فصاصማ مستتحيز ዝነበረት المخنጻጸር እንከሎ ትሑት እንተኾነ እኳ እቲ ዝነበረ ወድዓው ኩነታት ኣብ ግምት ብምእታው ብፍላይ ንስድራ ስዋኣትን ንመሐከሚ ሓርበኛታትን ዝተገብረ ድጋፍ ዓብይ ትርጉም ዝነበሮ ምዃኑ ምርዳእ ይግባእ ትእምት ኣብ ልምዓት ትግራይ ገዚፍ ግደ እናበርከተ ዝርከብ እኳ እንተኾነ ብፍላጥ ኾነ ዘይፍላጥ ኣብ ልዕሊ ትካላት ትእምት ጸለመን መጥቃዕትን ይፍጸመሎ ዝበሉ ዶክተር ኣብርሃም ተኸሰም ነዚ ድማ ብሓድነት ክምከት ከም ዝግብኦ ጸዊዖም